مرحبا بكم مرحبا رجال الحبو الله حيها يا ابو ناصر الله يطول عمرك مرحبا والله ومسهلا اسال الله في الساعه الله يقوم حظك ويطول عمرك جيناك يا اخونا ولقينا العلم الطيب وخسرت من جيبك والله يزيدك مال ورجال اقبلنا عليك وزوجت عيالك وقل ما لنا ما لا نملك الا الدعاء او سلامتك ولا شر رجالك والله الذي لا اله الا هو ومنك لابن العلم الطيب اللي يتجملنا عندك ولكن حلفت وراسي لك والعوال عوالك وحنا لك لليوم ودوم لا انت ولا عيالك هاو سلامك سلمت والله يحييكم يا ابو راكان لا انت ولا اخوان اللي من يمينك ويسارك وعيالك اقول ان موسى انتو والعيال كلهم عيالك وانت والله راعي العلوم الطيبه وانت والله راعي الوفاء وكل علمنا على انت راعي يجعلك تسلم وما يسمع وما بالنسبه لذي كلهم عيالك كلهم وانت الله يحييكم تحيات السيف والعود الأزرق في مقام العز فاحي عالشحم والبنة في الراس لنا تقدير وكرامة عالشحم والبنة في الراس لنا تقدير وكرامة ضيفنا نلبسه تقديرة كما نفس الوشاحي عقب اللي ما حشام ضيفه ولا قدر مقامه ضيفنا يلقى عمامه كل مطعم النبات والله يوفقكم من اللي ابنائي نمر وساعد الله يوفقكم في زواجكم الله يوفقكم ان شاء الله وبارك الشيخ سعيد والشيخ حسن والله يوفق الجميع بما يحب ويرضى شكرا لك الله اقول اسال الله ان الله يجمع بينهم بخير وان الله يوفقهم ونتمنى لهم حياه سعيده يا ابني وسلامه سلامه مي اسمع السلام على رسول الله بارك يا اخي الشيخ سعيد شاب اخذ زواج ابنائي لابن مساعد ولابن نمر اتمنى له ان شاء الله التوفيق وكذلك مبارك الاخ حسن مشاعر اتمنى له ان شاء الله التوفيق وحياه سعيده ان شاء الله الله انتبه شكرا اوجه كلمتي اقول بسم الله الرحمن الرحيم ابارك لاخوي سعيد بن شايع بن خريب زواج ابنائه والله يوفقهم جميع وندعي لهم بالتوفيق والسلام ورحمه الله وبركاته الله لا يهين شكرا الله الرحمن الرحيم ولا أقول لكم قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمعهم بخير الشيء الثاني أهني وبارك لأخوي سعيد بن شعب بن خريب زواج أبنائه أسأل الله لهم التوفيق وشكرا لك يا أبو سعيد نسأل الله لهم التوفيق ونقول لهم كما قال لهم رسول الله بارك الله لهم وبارك عليهم وجمعهم في خير إن شاء الله نسأل الله التوفيق للجميع الله أنت الرحيم في البداية نحب نهني الوالد والعم سعيد بن شعب بن خريب زواج أبنائه وإخواني نمر مساعد سالي المولى أن يوفقكم إن شاء الله وتحية للجميع وشكرا لكم جميعا مرحبا الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه الصلاة وتم التسليم نبارك لأخواننا مساعد ونمر ونسأل الله لهم التوفيق والله يوفقهم ويسر أمورهم إن شاء الله الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبارك العم سعيد زواج أبنائه نمر مساعد ونقول لهم ألف المبروك والله يوفقكم وكل عام وانتم طيبين الرحمن الرحيم بادئا ببدء نبارك العم سعيد بن خريم والعم حسن وأخواني نمر مساعد ونتمنى لهم حياة سعيدة نقول لهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير جزاك الله خير ومشكور وما قصرت بارك العمي الشيخ سعيد بن شعيب بن خريم وبارك العم الشيخ حسن بن شعيب بن خريم لزواج أبناء العمومة نمر مساعد والله يوفقهم وإن شاء الله حياة مليئة بالسعادة ونقول لهم كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم وبكل خير